Bonsoir chers élèves. On va aborder un sujet très important. On va comment répondre aux questions les plus difficiles en fonction numérique. هاد les questions اللي غادي نطرحهم اليوم بزاف التلاميذ تلقاو معاهم مشكل وهما راه ساهلين. الا كنتي عارفهم هذا راه غادي تلقاهم ساهلين. اللي ما عارفهمش يتخلع من هاد لا كيسيون تيشوفها فيها دو لين ولا هذا تيتخلع منها. ان شاء الله اليوم نجاوبوا على هاد لي كيسيون وراه في لو جور ديال ليكزامان راه غادي تتعاودوا بحال هاد لي كيسيون هادو في الفونكسيون نيميريك هادو هما اللي تتعاودوا. اللي صعب شي شويه فيهم هادوك لي كيسيون اللي صعب شويه هما هادو تيبقاو يتعاودوا دائما. نشوفوا كيفاش نخدموا هادوك لي كيسيون هادو. نبداو بالكيسيون الاولى. هاد الكيسيون الاولى تيقول لك مونطري كو لا دروات دلتا ديكواسيون y est égale à x moins 1. ماشي ضروري تكون x moins 1، انا غير مثال. مالها ان سابتوت يكتب لك ان سابتوت ولا يكتب لك ان سابتوت اوبليك على كورب سي فوازيناج دو بلس لانفيني، يعني قال لك بين ان هاد لا دروات راها ان سابتوت على كورب سي فوازيناج بلس لانفيني. كيفاش تجاوبوا على هاد السؤال هذا؟ غتشد تحسب الليميت ديال اكس طونفير بلس لانفيني ديال اف دو اكس اللي عطاك في التمرين مواه ايكغيك اللي هي اكس موان 1. تحسب هادي ناقص هادي، تحسب الليميت ديالها. خاصك تلقى الريزولتا تتساوي زيرو، يعني الريزولتا ديال هاد الليميت خاصك تلقاها زيرو. لا لقيتيها زيرو وخاصك تلقاها زيرو، يعني ما خاصكش تلقاها جوج ولا واحد ولا بلس لانفيني ولا موان لانفيني، خاصها تكون زيرو باسكو لا كيسيون اللي قال لك هنا مونطري كو ان سابتوت على كو، يعني خاصها تكون زيرو. تحسب الليميت وتلقاها تتساوي زيرو. لا لقيتيها تساوي زيرو جي عندنا ونقول ليه دونك لا دروات دلتا ديكواسيون y est égale à x moins 1 et un symptote زيد ليه اوبليك ولا ما قلتيش ليه اوبليك، المهم قول لي ان سابتوت على كورب سي او فوازيناج دو بلس لانفيني. بعض المرات هاد لا كيسيون ما تيحطوهاش بهاد الصيغه هادي، تيحطوها يقول لك بحال هكا تيسبق لك هو كلمه كالكولي ليميت ديال x طونفير بلس لانفيني ديال اف دو x موان y، هو تيقولها لك ومن بعد تيقول لك déduire une interprétation graphique au résultat. الوغ لا مشيتي حسبتي هاد الليميت ديال اف دو اكس موان ايكغيك ولقيتيها زيرو تتساوي زيرو، في الانتربريتاسيون غرافيك غتقول ليه لا دروات دلتا ديكواسيون. شوف هذيك ليكواسيون ايكغيك شحال عطاك فيها ايكغيك، هو اللي عطاها لك اكس مثلا ناقص جوج ولا اكس موان زان، تقول ليه لا دروات دلتا ديكواسيون ايكغيك est égal à داكشي اللي عطاك et un symptote oblique à la courbe C au voisinage de plus l'infini. Je répète. قال لي calculer limite ديال f de x moins y وحسبتيها ولقيتيها زيرو. اشنو تقدر تقول له في déduire une interprétation graphique؟ تقول لي في l'interprétation graphique la droite delta بحال هكا تجاوبوا la droite delta هاديك la droite delta d'équation y داكشي اللي عطاك هنا et un symptote à la courbe C au voisinage de plus l'infini. Ça fait chier les radios. La droite, vous voulez la droite, delta, d'équation, y est égal. شوف نتا هذيك y ماشي ولا بدا x moins 1. المهم نديرها بصفة عامة à x plus p. La droite y à x plus p et un symptote زيد ليه هذيك اوبليك على كورب سي او فوازيناج دو بلس لانفيني. علاش بلس لانفيني؟ لان الليميت هنا طونفير اكس طونفير بلس لانفيني. صافي متفقين السؤال الاول. يلا ندوزو دابا السؤال الثاني. السؤال الثاني montre que la courbe C de f admet une branche parabolique de direction la droite delta d'équation par exemple y تساوي x. Et par exemple هذه y تساوي x. Je répète, montrer que la courbe C de f هنا ما قالكش un symptote، قالك admet une branche parabolique de direction la droite d'équation y est égale à x. كيفاش غتجاوبوا في هاد لا كيسيون؟ encore une fois غتمشي تحسب الليميت ديال x طونفير بلس لانفيني باسكو هنا قال لك la courbe admet une branche parabolique de direction à la droite d'équation au voisinage plus l'infini. Donc, غتمشي تحسب limite ديال x طونفير
بلس لانفيني ديال اف دو اكس موان ايكغيك، ولكن هاد المره هادي ما خصهاش تخرج زيرو، خاصها تخرج لك لانفيني. هاد الليميت هادي اللي غتحسب اف دو اكس موان ايكغيك خصها تخرج يا اما بلس لانفيني يا اما موان لانفيني. ولا خرجت بلس من لانفيني ولا موان لانفيني تقدر تقول له دونك لا courbe C de f admet une branche parabolique de direction la droite delta d'équation y est égale à x au voisinage plus l'infini. علاش voisinage plus l'infini؟ لانك حسبتي الليميت ديال x تنفيغ بلس l'infini. متفقين؟ وهذا السؤال هذا يقدر يحطو لك بطريقه اخرى. اشنو يقول لك؟ يقول لك كالكولي الليميت ديال x تنفيغ بلس l'infini ديال f de x moins y، ولا خرجتك هاد بلس l'infini x تنفيغ بلس l'infini ديال f de x moins y خرجت يا بلس l'infini يا موان l'infini. وقال لك déduire une interprétation graphique au résultat. اش تقول لي في l'interprétation graphique؟ هاد لا فراز هادي غتقول لي لا courbe C admet une branche, ça ferait une branche parabolique de direction la droite delta d'équation. شوف l'équation ديال هاد y اللي عطاك هنا، ماشي ولا بدا تكون x اللي عطاك هو في التمرين. شوف اللي عطاك تكتبه هنا d'équation y est égal à داكشي اللي عطاك ax est égal à ax. شوف هذيك a شحال au voisinage plus l'infini باسكو عندك هنا x تنفيغ بلس l'infini. دونك حنا متفقين دابا على هاد جوج اسئله اللي عطاونيك. انا عطيتك السؤال الاول يقدر يحط لك بجوج، يا اما بهاد الطريقه يا اما بهاد الطريقه، والسؤال الثاني يا اما يحط لك بهاد الصيغه او بهاد الصيغه. متفقين؟ دابا غنمشيو للسؤال 3. قال لك étudier la continuité de f à droite en 0. par exemple هذا غير 0، هاد 0 ماشي ديما تيقول لك à droite en 0 ولا à gauche en 0. يقدر يقول لك en 0، يقدر يقول لك en 1، يقدر يقول لك en 1 demi. المهم في واحد العدد. étudier la continuité de f par exemple à droite en 0. هاد الكيستيون هادي كيفاش نتعاملوا معها؟ باش نتعاملوا معها بحال دابا هنايا à droite en 0 شنو غنديرو؟ خاصنا نمشيو نحسبوا الليميت ديال x تنفيغ 0 بلس، لان قال لك à droite en 0 ديال f de x، يعني الليميت ديال x تنفيغ 0 بلس ديال f de x. خاصنا نلقاو هاد الريزولتا هادي تتساوي ليماج ديال هاد العدد 0، يعني نلقاوها f de 0. لا لقيناها تساوي f de 0 غنقولو دون سو كا لا فونكسيون، لا لقيناها تساوي نقولو لا فونكسيون f est continue à droite en 0. متفقين؟ الا لقينا حسبنا الليميت ديال x تنفيغ 0 بلس ديال f de x ولقينا تساوي f de 0 غنقولوا لا فونكسيون f est continue à droite en 0. جو ريبيت في الاول اش قال لك؟ étudier la continuité. ملي نقول لك étudier يعني واش كونتيني ولا ديسكونتيني. الا قال لك étudier la continuité de f à droite en 0 تمشي تحسب له الليميت ديال x تنفيغ 0 بلس ديال f de x. خاص هاد الريزولتا تساوي ليماج ديال 0. الا لقيتيها تساوي ليماج elle est continue. الا ما لقيتيهاش تساوي ليماج elle est discontinue، يعني n'est pas continue à droite en 0. اجي نديرو شي مثال. نشوفوا هذا المثال هذا. عطاونا f de x تساوي racine de x au carré plus 3 moins 2 sur x au carré moins x. وعطاونا l'image ديال واحد تتساوي moins 1 sur 2. قال لك étudier la continuité de f en 1. شنو خصنا نديرو؟ خصنا نمشيو نحسبو الليميت ديال x تنفيغ، لأن قال لك en 1 ما قالش à droite قال لك en 1، يعني نحسبو الليميت ديال x تنفيغ 1 ديال f de x. دونك خصني نحسبها. لا لقيتها تتساوي موان 1 دومي يعني تتساوي f de 1 غنقول elle est continue. ما لقيتهاش تتساوي موان 1 دومي غنقول elle est discontinue، يعني n'est pas continue. يلا نبداو على بركة الله نحسبو هاد الليميت ديال x تنفيغ 1 ديال f de x. غادي نجي هنا نكتب الليميت ديال x تنفيغ 1 ديال racine x au carré plus 3 moins 2 sur x au carré moins x تتساوي. إلا عوضنا بواحد أول حاجة اش نديرو؟ نعوضو واحد أو كاري هي واحد زائد 3 هي 4 racine de 4 هو 2 2 moins 2 هي 0
وهنا إلا عوضت بواحد، واحد أو كاري هي واحد، موان زان، واحد موان زان هي زيرو. دونك زيرو سور زيرو فورم انديتيرميني. دونك إلا خرجت لنا فورم انديتيرميني خاصنا نقلبو على مانيير باش نحيدو هاديك لا فورم انديتيرميني. شنو نديرو هنا؟ عندنا لا راسين نضربو في كونجوغي صافي. كون ما كانش لا راسين كانت واحد ترينوم يعني دوزيام دوغري، يعني واحد بولينوم ترينوم، يعني ax au carré plus bx plus c، غادي نحاولو نعملو ب x موان زان، x ناقص موان هاد العدد هذا. كون كانت عندنا بولينوم دابا عندنا راسين غنضربو في كونجوغي. دونك اش غندير؟ غندير ليميت هي الاولى نكتبها طونفيغ 1 ديال راسين ديال x au carré plus 3 موان 2 فاكتور racine x au carré plus 3 هاد المرة au lieu de moins 2 plus 2 كلشي على x au carré moins x avec les parenthèses facteur هاد conjugué هذا x au carré plus 3 plus 2 لأن ضربناه في النوميناتور سنضربو حتى في الدينوميناتور. مزيان دابا عندنا ليميت ديال x طونفيغ واحد a moins pa plus b identité remarquable يعني هادي au carré moins 2 au carré ياك صار فوا a moins b a plus b. دونك اش تعطينا؟ racine ديال x au carré plus 3 le tout au carré moins 2 au carré على x au carré moins x facteur racine ديال x au carré plus 3 plus 2 est égal limite. ما نساوش ديما هاد الليميت، الليميت ملي تنحيدها حتى تنعوض اكس، ملي نعوض اكس نحيد هاد الليميت. دونك هاد او كاري مع راسين غيمشي غتبقى اكس او كاري بلوس 3 موان 4 لأن دو او كاري هي موان 4 على اكس او كاري موان اكس فاكتور راسين ديال اكس او كاري بلوس 3 بلوس 2. الوغ شنو غتعطينا هادي؟ هي لا ليميت ديال x طونفيغ واحد x au carré 3 موان 4 هي شنو تعطينا؟ 3 موان 4 هي موان زان. عندنا هنا x au carré 3 موان 4 هي موان زان، x au carré موان زان هي x موان زان فاكتور x بلس 1 ايدونتيتي روماركابل. متفقين؟ هادشي اللي تعطينا x au carré موان زان و x au carré موان زان هي x موان زان فاكتور x بلس 1. نكتبها x موان زان فاكتور x plus 1 sur. alors المشكل عندي هنا شكون اللي داير ليا لا فورم انديتيرميني؟ هو هاد x موان هاد الغاسين هذا x موان زان x موان زان هو اللي داير ليا المشكل. دونك خصني نقلب عليه في النوميناتور وفي الدينوميناتور باش نسامبليفي نختزلو. دونك فين غنلقاه؟ هنايا في الدينوميناتور نلقاه في هنا. خصني والي بالضبط نعمل هادي باش نعملو هنايا نعملو بإكس. شنو غتبقى عندي؟ إكس موان زان فوالا راسين ديال إكس أو كاري بلوس 3 بلوس 2. جو سامبليفي شنو غتبقى ليا في الأخير؟ ليميت ديال إكس طونفيغ 1 ديال إكس بلوس 1 سور إكس فاكتور متنساش القوس ديال إكس أو كاري بلوس 3 بلوس 2. دونك ما بقى ليا حتى حاجه ما ندير الا نعوض. دابا غنعوض اكس غنعوضوها باش نعوضوها بواحد. دونك ما بقيتش غنكتب الليميت واحد زائد واحد جوج. هنا واحد او كاري هي واحد بلوس 3 هي راسين دو 4 راسين دو 4 هي 2 2 بلوس 2 هي 4 4 فوا 1 سي 4. دونك 2 سور 4 شنو هي 2 سور 4 هي 1 دومي. دونك هنايا خاصها تخرج موان 1 دومي. دونك هنا خرجت ليا 1 demi. و 1 demi différente de f de 1. Donc f n'est pas contenu en 1. N'est pas contenu en 1 في هذا. كون خرجت هنا moins 1 demi غادي نقول la fonction est continue. دونك هنا خرجت لينا 1 demi ماشي و ليماج ديال elle est différente de f de 1 parce que f de 1 تساوي moins 1 demi. donc نقولوا لهم n'est pas continu en 1.
صافي مفهوم هاد ليكزومبل. نديرو ان اوتر اكزومبل. يلا شوفوا ان اوتر اكزومبل، ولكن هاد المره هادي غادي نحاولو نشوفو ا droite et à gauche. نشوفو هاد ليكزومبل. الوغ نشوفو هاد ليكزومبل. عندنا هنايا عندنا g de x تساوي x moins racine de x sur x moins 1 si x inférieur à 1. وعندنا g de x تساوي racine de x moins 1 sur x moins 1 si x supérieur à 1. وعطاونا ليماج ديال واحد est égal à 1 demi. قال لك étudier la continuité à droite et à gauche en 1. Bêta. Étudier la continuité à droite et à gauche en 1. Donc là بدينا à droite خصنا نحسبوا شنو نبداو. نحسبوا la limite ديال x tend vers 1 plus هي à droite ديال g de x. صافي نحسبوا la limite ديال x tend vers 1 plus ديال g de x. دونك هنا اش تعطينا؟ تعطينا ليميت ديال x tend vers 1 plus. الوغ هنا عندي مشكل، فين هي جي دو اكس اللي غادي نخدم بها؟ واش اللي عندي اللي تتساوي اكس موان راسين دو اكس سيغ اكس موان زان اللي هي اكس انفيريور ا 1، ولا اللي غنخدم بها اللي فيها اكس سوبيريور ا 1؟ دونك هنا عندنا اكس طون فيغ 1 بلس، يعني لي زيكس كاينين ا دغوات دو 1. من احسن هاد لي سامبول طلبتوهم دي زانترفال، يعني هنا x tend vers x tend supérieur strictement à 1, ça veut dire que x appartient à 1 plus l'infini. يعني x supérieur à 1, يعني ça veut dire que x appartient à 1 plus l'infini. هنا x inférieur à 1, ça veut dire que x appartient moins l'infini 1, يعني صغر من 1. إذا فين هو la droite de 1؟ La droite de 1, les x se trouvent à droite de 1 في هاد l'intervalle، يعني من تتكون x كبر من 1. يعني غنخدم بهادي، يعني راسين دو اكس موان 1 سور اكس موان 1. اول حاجه ندير نعوضو اكس باش نعوضوها بواحد. واحد 1 موان 1 هي 0، و 1 موان 1 هي 0. 0 سور 0 فورم انديتيرميني. اش غنديرو؟ غنضربو، عندنا راسين غنضربو في كونجوغي، يعني في نفسو هو، يعني ليميت ديال x tend vers 1 بلس. انا ملي تنقول كونجوغي هنايا راه هو نفسو نيت، يعني لوي ميم، غنضربو في لوي ميم. يعني غادي نديرو راسين ديال x موان 1 فوا راسين ديال x موان 1 سور x موان 1 كلها فاكتور. هاد الاقواس راه كاين اللي تينساهم، ملي تيكتبهم شي يجي تيكتب x موان 1 ويدير راسين ديال x موان 1 بلا من هاد الاقواس. ودرا مهم الا ما درتيهمش صافي دير راه اللي مضروب لي فاكتور راسين دو اكس موان 1. دونك شنو تعطينا هادي؟ تعطينا ليميت ديال اكس طون فيغ 1 بلس راسين في راسين هي اكس موان 1 سور اكس موان 1 فاكتور راسين ديال اكس موان 1. اون سامبليفي اكس موان 1 مع اكس موان 1 تتبقى عندنا ليميت ديال اكس طون فيغ 1 بلس ديال واحد، غيبقى عندنا في النوميناتور واحد ماشي زيرو، واحد سور راسين ديال اكس موان 1. صافي مابقى عندنا ما نديرو، غادي نعوضو. باش نعوضو اكس بواحد، واحد على غاسين ديال واحد واحد ناقص واحد هي زيرو، غاسين دو زيرو هي زيرو. اش من زيرو؟ زيرو بلس. ملي تتكون عندك واحد على غاسين ديال اكس موان 1 تتعوض هنا تتكتب بواحد، غاسين ديال واحد ناقص واحد هي واحد على زيرو. اش من زيرو؟ زيرو بلس، باسكو لا غاسين توجور بوزيتيف. دونك شنو تعطينا هاد واحد على زيرو بلس؟ تعطينا بلس لانفيني. دونك هنا تعطينا بلس لانفيني. دونك ما خرجتش لينا تتساوي ليماج ديال واحد. ليماج ديال واحد هي ان دومي. دونك هنا غنقولو ليهم ما بقاش لي لا بلاص هنا، غنقولو ليهم لا فونكسيون n'est pas continue. فين خدامين؟ à droite en 1. صافي. دونك
نشوفو في الفيديو الثاني ونكملو هاد الفونكسيون. باقي غادي نديرو ليتود اغوش، درناها ادغوات، باقي لينا اغوش، ونكملو الاسئله ديالنا الاخرين. السلام عليكم.